راه درتو داكشي من قلبي وزوين وبغيتكم تشوفوه. طيلعات سخان زوينين. ها انتم وليداتي البخار باقي سخون تيبوخ. داكشي الرفيع وليداتي كيجيو غزلان. السلام عليكم المشاهدين، كي دايرين وليداتي بنياتي خواتاتي؟ اموركم مزيان؟ نتوما لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا بصحة جيدة ان شاء الله. دابا خالتك حفيظة جات دير واحد المخيمرات معمرين وغتوريكم دابا مع هذا البرد بغينا نصاوبوهم ونقادوهم وناكلوهم باش نسخنوا ان شاء الله، وغنوريكم الطريقة. بسم الله. غندير شوية ديال الطحين فورص، نص كيلو 500 غرام. بسم الله. غنغربلوه ندوزوه هكا في الغربال. بسم الله. واخا غربلتو نعاودوه. يا ربي تحضر لينا البركة لينا وليكم وليداتي. بسم الله. ها قلت هاد البرد نديرو مخيمرات سخان مع كويس داتاي، وبغيت نوريكم حتى نتوما معايا. ها هي وليداتي نص كيلو تاع الطحين، وهنا رابعه ديال الطحين الفينو. كاينه اللي تيقول له spécial، كاينه اللي تيقول له الفينو، هذا اللي تحت هذاك ديال الحرشه. كل واحد اش كيسميه، كاين اللي يقول له spécial، كاين اللي يقول له سميده. بسم الله، توكلنا على الله. دابا غنخلطوا هاد الطحين بحال هكا، الفينو مع الفورص. ها زعمت شوية الفورص باش تيجيو زوينين خفاف شوية وداكشي. كاين اللي ما تيبغيش الفورص يدير القمح ولا يدير ولا يكثر الفينو، يدير كثر من الفينو، يديرو كثر من الفورص. بسم الله. نديرو شوية الملح على حسب الذوق. بسم الله، توكلنا على الله. نديرو واحد مع دابا الحال بارد شوية، نديرو شي معلقه ونص بحال هكاك ديال الخميره. وما كنديرش فيهم السكر على حساب، حيت غنديرهم معمرين ما خصنيش ندير فيهم السكر باش تيجيو زوينين وطايبين على خاطرهم، ما كيتشوطوش. الا درتي السكر دغيا كيتشوطوا بالزربه كيطيبوا، ولكن لداخل تيبقاو ما طايبينش مزيان. دابا ان شاء الله غندير غير الخميره والملحه وغندير الماء. بسم الله. غنحركوا هاد الخميره تذوب بحال هكا، ندوبوها بيدينا، نديروها خميره عادية وانتم تشوفوا النتيجة كي غتجي من بعد، كتجي غزاله تبارك الله. هانتوما وليداتي درت الماء سخون، سخنته شوية ماشي عاد دافي، سخون حيت الحال بارد شوية، ضروري تسخنوه باش دغيا تخمر وتجيكم الخبيز زوين. الا ما خمرتش راه ما تيجيش الخبز زوين. بسم الله بسم الله. نجمعوها دابا. هانتوما وليداتي بحال هكا لموا العجينة بحال هكا تجمع باش كتجي زوينة. نجمعوها ونديروا شوية العجينة ماشي قاصحة ما خفيفة، في الوسط باش كتجي الخبز يجي زوين. بحال هكا عا بيد وحده كنجمعها. كاين اللي ما باقي ما زاعمش عليها، ديروا جوج يدين، ديروا بحال هكا وليداتي، بحال هكا جوج يدين وجمعوها. هانتوما وليداتي الماء على حسب العجينة، كاين اللي كيتشرب كاين اللي ما كيشربش. دابا هنايا جوج كيسان ونص هذا كيهز ديال العنبه، ودابا زدت درت كملته كامل، ودابا عمرت عاوتاني شوية، غنزيد غير نقرش وندلك شوية العجينة شوية بشوية باش كيجي الخبز زوين. هكا هي نبقاو نجمعوها شوية بشوية وليداتي، واخا تجي خفيفة زوينة ما تخافوش من العجينة اللي كديروها خفيفة وتقعدوا شوية ثاني وتوليو تعاودوها تعجنوها، تيجي الخبز تبارك الله هكي داير. بسم الله. بحال هكا وليداتي غنبقاو تنجمعوها ونولي ثاني نجمعها بحال هكا، نرش ثاني شوية وندلك حتى نشبعها تبارك الله دليك. والبونيه نبونيوها مزيان بحال هكايا، ونوليو ثاني نديرو لها بحال هاك باش كتجي الخميره تتجي زوينة فاش على الزينات تيجي الخبيز هكا. كل مرة نرشو شوية. بسم الله خواتاتي، انا دلكتها مزيان. دلكتها مزيان تبارك الله. دابا انا جبت واحد الميكه، ميكه جديدة، بلاستيكه جديدة، ها هي. ندير شوية الزيت هنايا باش ما تلصق لياش العجينة وداكشي. نمردوها بحال هكا باش ملي نديرو العجينة تلصقش لينا ان شاء الله. ندهنو شوية يدينا حتى هي بحال هكا، غير شوية. هانتوما تبارك الله دلكتها، ندير نرش الماء وتندلك، تنرش الماء وتندلك. شوفوا تبارك الله كي ولات غزاله تبارك الله. هانتوما غنخليوها دابا هنا تتخمر، عاد نوريكم اش غنديروا ليها ان شاء الله. هانتوما خواتاتي انا قردت هاد الفلافل مخلطه تبارك الله، وبصله معاهم، وربيعة ديال رابعه ديال اللحم ديال الكفتة، وفليفله حارة بحال هذه شريتها حتى هي، شريت حمراء وشريت الخضراء ودرت عا هاد الحمراء حارة بزاف تبارك الله، خليتها هذاك وحيده برك ان شاء الله. ودابا غنبداو نشحروهم. بسم الله. ندير شوية الزيت، ها هي نص كاس صغير ديال الزيت باش تشحر مزيان. هي المقله راه سخونة تبارك الله، سخنت. بسم الله. دابا غنديروا البصله. بسم الله. نخلي كلشي بحال هكا، نسوسو كامل هادشي ونشحروهم. هاد الفلفله الحمراء كتجي حلوة، كتجي غزاله هي والصفراء، ما كضر ما والو. مازال هاد الخضرة كتنفخ شوية، هاد الحمراء وهادي كتجي حلوة وزوينه، كتطلق المذاق. حيت انا خالتك حافظه مولفه يدي، كنت غنحط هذا وغندير يدي. ولفت هاد القاعدة، خصني نخدم بيدي وليداتي. صافي هاد الفليفله هكايا نشحرها مزيان هي وهاد البصيله ان شاء الله. غنديروا شوية د الملحة باش تنزل لينا هاد الفليفلات وهاد البصله. بسم الله. الملحة على حسب الذوق. صافي تتنزل شوية عاد ندير العطريه ان شاء الله. تشوفوا هانتوما خواتاتي بنياتي، هاد الطريف ديال الشحمه قلتها للجزار، قلت له عطيني طريف الشحمه وعطاني، غنقردها غير هكا رقيقه باش تطلق حتى هي البنه والمذاق، باش كيجي داكشي زوين. هكا نخليوها تذوب ان شاء الله. هانتوما خواتاتي هي تشحرات شوية، هي نزلات باقا شوية ما نزلاتش مزيان. غنديروا شوية ديال القزبر. بسم الله. قزبر ومعدنوس. ندير شوية هاد الحارة، فلفله حارة، نحركوها مزيان حتى هي بحال هكا. ها هي الكفيته، غنديروا هاد الكفيته هي. بسم الله. نديروها بحال هكا ونديروها بالفرشيط بحال هكا باش نحلوها مزيان، حيت هذه ديال اللحم دغيا كتطيب، ماشي بحال ديال البيبي. ولا ديال البيبي كتبغي شوية طياب، راه دغيا كطيب. بسم الله. دابا غنزيد شوية د الابزار، غير شوية حيت دايرة ديك الفلفله حارة، زيدها شوية د الابزار باش تيجي بنين. شوية د القزبر حبوب مدقوق، واخا درت هذاك الخضر ضروري ديروا هذا حتى هو زوين، تيجي في الطياب زوين ما كضركم حتى حاجة. معلقه ديال التحميره هكا باش كيعطي اللون زوين. كمون حتى هو معلقه بحال هكا. صافي ونحركوها مزيان ان شاء الله، ونبقاو نخليوها حتى تشحر مزيان، وملي نبغي نعمر غنوريكم ان شاء الله. هذا هو القوام ديال هاد العطريه اللي درت، كتجي بنينه وزوينه. هانتوما خواتاتي تبارك الله، شوفوا العجينة صلى على النبي. هانتوما خواتاتي تجي العجينة من داكشي الرفيع، مدلوكه ومريقله تبارك الله. شوف الخيرات، خيرات تبارك الله. شوف ها هي تفشت، ها حركتها وهي تفش، حيت خمرت تبارك الله مزيان مزيان وشاده النفس. شي البلاستيكه شاده النفس من داكشي الرفيع خامره. بسم الله بسم الله، توكلنا على الله. نتمنى من الله يعجبكم هادشي اللي تندير وليداتي. بسم الله. بارك الله، الصلاة على النبي. هانتوما وليداتي راه كتجي من داكشي الرفيع، وملي كندير فيها داك الزيت ما كيلصق لا والو، الميكه كتبقى من داكشي. بسم الله. غندير يدي شوية فيها الزيت. بسم الله. ندير هاد الصينية هنايا، غنجمع نديرهم بحال هكا كريصات. بحال هكا نديرهم كبار شوية، ولا بغيتو ديرهم صغيورين نديرهم صغيورين ثاني على قدكم. كاين اللي كيبغي يديرهم مع صغيورين، نديرو لهم بحال هكا ونحطوهم وليداتي بحال هكا، كيجيو من داكشي الرفيع، خميره خامره غزاله تبارك الله. نرقدوها بحال هكا بيدينا، نحطوها ونديروها بحال هكا، ونديرو لها هاك. الا ما عرفناش كاع نجمعوها في بيدينا ندير لها بحال هكا صافي، كنديرو لها زويته بحال هكايا ونحطوها. هانتوما خواتاتي انا صاوبتهم هادو، غطيتهم خليتهم مع واحد شوية غير بين يطوعوا ما يبقاوش دايرين، ملي نطلقوهم يجيونا ساهلين. ودرت شوية الزيتون قطعته بيديا، كان عندي بلا عظم قطعته رقيق. اللي بغى يزيد الزيتون واللي بغى يدير حتى الفرماج يديرو، هذاك الشيء كيجي زوين. انا ما عنديش الفرماج، الشيء اللي حاضر عندي هو هذا، كفته ديال بيبي، الكفتة ديال اللحم اللي كاين، بغيتو على الشحمه اللي عجبكم، داكشي كلشي انا عا وريتكم، نتوما تخيروا اللي بغيتو، اللي ساهله ديروه. دابا غنقسمهم. عندي هنايا 5 د الخبيزات وحيده صغيرة. دابا غنقسمهم بحال هكا باش بلا ما نبقى عاد نعزلهم بحال هكا. غنخلي وحيده صغيرة ثاني نعمرها بحال هكا باش نعرف كيفاش نهز. هذا بلا ما نهز كثير ولا قليل، قادوها بحال هكا صافي. بسم الله. هادشي راه مسحته وغسلته. بسم الله بسم الله، توكلنا على الله. غندهن شوية هنايا هي الارض غير شوية، وغنديرو بحال هكا غير الحواشي، نخليو الوسط فيه العجينة، ما نقرصوش الوسط، نديروها بحال هكا في الحواشي. نعمرو ان شاء الله بحال هكا. بحال هكا ملي كنتوحشوا هاد الشيء بحال هكا كنديروه ان شاء الله. دابا غنهزو بحال هكا وغنتبعو نجبدو بحال هكا. نجبدوهم بحال هكا مزيان ونتبعو بشوية بشوية حتى نكملو ان شاء الله. هانتوما وليداتي بحال هكا، غير ما تطلقوش العجينة ربما تغلبكم ولا شي حاجة. بحال هكا وجمعوهم بحال هكا ها بيديكم، ما تخليوش كاع محلولة هنايا هاد البلاصة. بحال هكا نجمعوها، نديرو عاوتاني الثانية. بسم الله. بحال هكايا. الا كانت هذا ما تعمروهاش بزاف، الا كانت العجينة صغيرة ما تقويوش فيها العمارة باش ما تغلبش عليكم. انا قويت شوية هاد الاقامة، غتجي كثيرة تبارك الله. كوك وغنديرها نعمر بها، واخا ديروا غير 2 ولا 3، غير بغيتها انا تجي عامرة مزيان صافي. بحال هكا. راه نبقاو ثاني نمشيوها بحال هكا ونجبدو بحال هكايا بحال هكا، نجمعوها كاملة وندير لها بحال هكا وليداتي، نلويوها بحال هكا باش نقتلو هاد الغرزات بحال هكا، كلشي نقتلوه بحال هكا ونخليو حتى حاجة كتبان هكا. الله بسم الله، توكلنا على الله، بسم الله وليداتي. دابا انا كملتهم، دابا ان شاء الله غندردر شوية الطحين بحال هكا، ديك الفينو بحال هكا، داك الطحين الصفر نقرصهم باش يجيونا شوية حريشين. بسم الله، نديرو ليهم بحال هكا. ضروري نواطيهم شوية. هانتوما خواتاتي انا قرصتها، بغيتو تخليوها شوية غليظة، بغيتو ترقوها بحال هكا، دردرت عليها شوية السميده ديال الفينو بحال هكا بحال هكا، نقادوها عاوتاني بيدينا بحال هكا. ان شاء الله راه تجي على مزويناتها، ودرتهم كبار شوية، بغيتو تصغروهم بحال هكا صغروهم قل من هادشي. ندهنو شوية بحال هكا من فوقها ومن جنابها باش تجي زوينة، غير شوية الزيت تمن معلقه صافي. هانتوما خواتاتي دابا انا غنقلبها. هانتوما خواتاتي باش كتجي زوينة، خليها دير شوية تشد شوية عاد نحركها ندورها بحال هكا باش طيب مقاده. هانتوما خواتاتي ها هي طابت تبارك الله، ها هي على مزويناتها. هانتوما خواتاتي انا كندير لها شوية الكريصه من هنا باش تجي حريشه وزوينه، باش يجيو زوينين. نوليو نقلبوها على وجهها، هذيك الملاقيه درناها لتحت باش نحطوها هي التحتانيه في المقله، ونواطيوها مزيان بحال هكا، نقرصو. بسم الله. هانتوما خواتاتي بحال هكا راه ساهله، تيجيو زوينين. ندير لهم شوية الزيت من الفوق، غير 8 معالق هكا صافي، باش ما تجي محمرة وزوينه، حيت ما درنا فيها لا سكر لا والو. دابا غيجي التحمار ديالها وطيب مزيانه وكلشي على حسب السكر، ما فيهاش عجينه ما درتها ما فيها حتى شوية ديال السكر، باش كتجي زوينة وطيبة من داكشي الرفيع. نتوما خواتاتي ندير لها هاد القلاب بحال هكايا، كنقلبها كتجي زوينة تبارك الله. ملي طيب عاوتاني ملي نكمل ان شاء الله نوريكم. هانتوما خواتاتي انا خبزت هاد المطلوع، راه كيجي من داكشي الرفيع، كيجي زوين وسخون وكلو سخون، ما تخليوش حتى يبرد. ملي طيبوه ديروا بريري داتاي ولا حريره ولا المهم اللي كان كلو سخون باش كيجي زوين. غنوريكم وليداتي بسم الله، راه كيجي من داكشي الرفيع، ها هو سخون تيبوخ. هانتوما وليداتي راه كيجي غزال تبارك الله. هانتوما حرقني باقي سخون، من داكشي الرفيع كيجيو لوينات زوينين ديال الفلافل، يجي من داكشي الرفيع وليداتي غزلان. وديروه وذوقوه وردوا عليا الخبار. وداير معاهم بريري داتاي، ها هو بالنعناع وخلطته هو والشيبه، راه كيجي زوين ما شهيتكم فيه. كنتمنى من الله هادشي يعجبكم. والله الا وليداتي تنبغي زعما داكشي اللي درتو تشاركوه معايا نوريكم اللي تناكلوه، تنبغيكم تشوفوه الحاجة الزوينة. بسم الله. ها نتوما تاي هذا وليداتي مسوس على حسابي، انا ما كنشربش الحلاوة، دايرة براد مسوس وبراد حلو. قلت لهم صافي دابا ما نديرش، غندير اتاي انا ديالي باش ندوز انا هاد الخبيز ان شاء الله المطلوع. نتوما كويس حتى هو مسوس، راه كيجي من داكشي الرفيع. هانت هذوك البرارد ديال البكري ديال صحاب القهوة، قهواجيين. باقا خالتك حافظه مهليه فيه. ها انتم، كنتمنى من الله يعجبكم وليداتي. هادشي راه درتو داكشي من قلبي وزوين، وبغيتكم تشوفوه. طيلعات سخان زوينين. ها انتم وليداتي، البخار باقي سخون تيبوخ. داكشي الرفيع وليداتي كيجيو غزلان. كنتمنى من الله هادشي وليداتي اللي درت يعجبكم، كون خفيفة على قلوبكم، ما نثقلش عليكم. كنشكركم بزاف، تابعوني وديروا لي j'aime وديروا لي abonner، واخا ما كنعرفش نقاد، شاركوني مع العائلة ومع كلشي. تنشكركم بزاف اخوليداتي اخوياتي. يلا بسلامه عليكم.